السلام عليكم متابعينا، حياكم الله، يا اهلا وسهلا بكم. رجعنا وياكم بحلقة جديدة من قناة اخوكم حسين حسن عبد علي من محافظة واسط. اهلا وسهلا بكم، حياكم الله. طبعا احنا صار لنا فترة ما ناشرين، هاي فوق ال10 ايام، واعذرونا على التقصير. اليوم جايبين فيديو جديد ان شاء الله. وسمعت حكي هواي ناس يقولون علينا، على البيضان، ابو عبود وابو محمد، يقولون معدان، لكن احنا ما نهتم لحكي الناس. الحكي اشكال، اقول لهم انا ابن المضايف هيبة الديوان، انا ابن المضايف صد للعدوان، انا ابن المضايف هيبة الديوان، انا ابن المضايف صد للعدوان، انا ابن الجنوب اللي يروي العطشان. للي قالوا معدان تفاق العدنة تموت، للي قالوا معدان تفاق العدنة تموت. تحياتنا لكم متابعينا الاعزاز، حياكم الله واهلا وسهلا بكم.